السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاءناكم فيديو جديد وحلقة جديدة من قناة أمير العراق. نفس ما شفتوا بداية الفيديو ايش مكتوب، وهاليوم راح نسوي شي خطير. وقبل لا نبدي الفيديو اريد هسه تضغطون 200 على قد انتم ما تريدون، واشتركوا بالقناة خلينا نوصل ل 200 200,000. تقدرون توصلوها وتقدرون تشتركون بالقناة. وما حاب اطول المقدمة عليكم اكثر، خلينا نبدأ. ويلا هسه نبدأ بالتنين. اول شي شباب وبنات، اكو حركة تعرفوها؟ لا، شي اكيد انتم ما تعرفوها. نجي هنا على الاعدادات، تعرفون تطلعون الاحداثيات؟ الاحداثيات هي من هنا، شوفوا هاي احداثيات طلعت لنا. ويلا خلي نبدأ بالتنين. اول شي هي طبعا الكتابة، كل الكتابة بالانجليزي، اكثريتكم يعرفون يكتبون انجليزي شي اكيد، واكثريتكم ما يعرفون بالانجليزي. نكتب هاي، خلينا نطلعها، نطلع هذا السطر. U M M O N مسطرة E D E R شخطة D R I G. طبعا تطلع لكم هنا بالصفحة، بس أنا ما على أشوفه لأن أنا حافظة. شوفوا يا شباب وبنات، ورسبن التنين أحسن ما نروح على رسبناه بالماب العادي. طبعا هذا بدون مود ولا أي شيء. هسه أكثريتكم يقولون هذا إلا مود، لا هذا بدون مود، أحسن من تعال سوي بوابة التنين، بوابة الإند، تعال فوت بالإند واقتلوا، أحسن شيء هنا ترسبنوا وتقعد تقتلوا براحتك. وبس دي هنا نكون، وصلنا نهاية الفيديو. أتمنى عجبكم الحلقة، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل ما هو جديد. مع السلامة.